وصافي غنمشي، راه تحفت مني يعني. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في السوق الخميس 16 الخوت. كما كتشوفوا للحوم الخوت، اليوم غتولعوا الخوت. قناتكم عجول بلادنا اللي مده ما جيناش الصراحة تاوجطات. مع عند الله ملي كنبغي النوبة ديالو، ملي كتجي في السوق عارفين كتمشي لسيدي قاسم وتاوجطات، ملي كتجي النوبة ديالو كتجي في الشتا. هذا هو اللي كاين. المهم راه الفيديو بتاريخ 21 شهر 3 2024. بقاو معنا ان شاء الله باش نعرفوا الثمن. غنفتحوا لكم ديما كما عند الصدى كنفتحوا عنده اللحوم في الراس والدواره. السلام عليكم خويا العزيز، تحياتي، الله يحفظك ليلى خطيك. الثمن عنده الخوت راه معلقه 50 درهم الراس والدواره 30 درهم. ها انتم كما كتشوفوا عند خويا المليح وال qualité. خويا مختص، الاختصاص ديالو هو لحم الراس والدواره تاع العجل، تبارك الله. وتحياتي لخويا، الله يسهل عليك العزيز، الله يسخر لك. مرحبا بك اخويا، الله يسهل عليك. ها انتم تبارك الله باش تشوفوا السوق. اللهم بارك خويا، تحياتي، الله يحفظك، الله يسهل عليك. نصوركم عند الصديق ديالنا، ديما كنلقاو كيتقدى في السوق العجل تبارك الله والمليح ومعروف تبارك الله. قبط واحد السمعة زوينه. تحياتي لخويا، الله يسهل عليك. قبط واحد السمعة الصراحة خوت زوينه. كان هو كيدير الخروف وموراها ولا تيدير تبارك الله العجل، هو تيدير ال qualité تبارك الله. هانتوما اللهم بارك، عارفين دابا الخروف راه غلا تبارك الله. هانتوما تبارك الله. شحال اللحيمه اخويا العزيز اليوم؟ 80 درهم. 80 درهم. هانتوما تبارك الله 80 درهم. سوبر دجاج. تبارك الله، اللهم بارك. راه 80 درهم وشي مرة كتلقى عنده 75 درهم، كل حاجه. دابا العواشر واللحم غلا. هادشي اللي كاين ضروري. العواشر اللحم غلا. طلع بزاف، اما راه كتلقى عنده 75 الخوت. 75 باش كنبيع. تبارك الله. والجماله راه كينقص لهم، وبالجمله راه كينقص للجماله الخوت. هانتوما كما كتسمعوا، وهانتوما العجل بلجيكي اخويا، بلجيكي. بحال بيض. بحال ابيض. هانتوما تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله سلعه مليحه، والله يسخر خويا العزيز. ها الخيرات تبارك الله، داكشي قانوني. الله يسهل على خويا العزيز، تحياتي ليك، الله يحفظك، الله يسخر لك خويا. دوزو عند الاصدقاء. خويا العزيز تحياتي، يعني مزيان، الله يحفظك، الله يخطيك. شحال الثمن عزيز؟ 50 درهم الخوت لحم الراس. هانتوما كما كتشوفوا الخيرات تاع مولانا تبارك الله. تحياتي ليه والله يسخر له. الله يسهل على خويا العزيز، الله يسخر لك، الله يجيب تيسير. هانتوما تبارك الله السوق خيرات موجود. هانتوما اللهم بارك. خويا العزيز، انا اخويا انا الجودة هي هذه. تبارك الله. هانتوما اللهم بارك. كتزين ديك الله يحفظك. القناة ديال الله يسهل عليك، الله الا. هانتوما تبارك الله. 80 درهم. 80 درهم. هانتوما اللهم بارك. العجل عجل ولا ضروب؟ انا ضروبه ولكن سنين. انا ندوز عندك ضروبه. الحليب، ها. تبارك الله سنان الحليب. عطر. اللهم بارك. عطر العنقره. تبارك الله. والله يجيب غير الفلوس الناس باش تشري. بصح هذا هي الدعوة اللي مزيانه. وتحياتي لخويا العزيز، الحمد لله. الله يسهل عليك ويجيبك التيسير، الله يسخر لك، الله يحفظك خويا. هانتوما ندوزو عند الصديق ديالنا. هانتوما اللهم بارك عند خويا العزيز الخيرات. عزيز 50 درهم الخوت تبارك الله عند خويا، اللهم بارك. هانتوما تبارك الله الخيرات عند خويا 50 درهم الثمن تبارك الله، الله يسخر له ويجيب له التيسير تبارك الله. نقدم مصطفى. الدواره شحال العزيز؟ الدواره دواره 30 درهم. 30 درهم تبارك الله، الله يسخر. مليح تبارك الله. تحياتي لخويا، الله يسهل عليك، الله يجيب التيسير، الله يحفظك خويا العزيز، الله يسهل. السلام عليكم خويا العزيز، تحياتي، الله يحفظك، الله يخطيك. شحال الثمن العزيز؟ 70 درهم. هانتوما تبارك الله عند خويا. والكبيده شحال دايرة؟ 100 درهم. والدويره 20 درهم. هانتوما تبارك الله النقا بعدا باش تجبر لكم شي قضية نقية. هانتوما شو الدواره كي دايرة، الكبيده هي مازال نقية حتى هي. اللهم بارك والله يسخر خويا العزيز. تحياتي لخويا، الله يسهل عليك العزيز، الله يحفظك، الله يخطيك. تحياتي، الله يحفظك، الله يخطيك. شحال الثمن العزيز؟ 30 درهم الخو الدواره العجل. واللحم 50 درهم تبارك الله، الله يسخر لخويا والله يجيب له التيسير. تحياتي لخويا، الله يسهل عليك، الله يسهل على خويا. هانتوما اللهم بارك عند خويا. خويا العزيز اليوم السلعة موجودة تبارك الله. تحياتي لخويا. شحال الثمن العزيز؟ 70 درهم. هانتوما تبارك الله عند خويا سلعه موجودة. والكبيده شحال دايرة؟ 16%. مخلطه. مع الشحمه والكبده والقلب. مع الشحمه والكبده والقلب والخوت تبارك الله. 80 درهم عند خويا. الدواره 25 درهم. 25 درهم. هانتوما تبارك الله كما كتشوفوا 25 درهم عند خويا الدواره تبارك الله. الخيرات تبارك الله. النظافة النظافة والعمل. اهلا نقية السلعة. شوف كي الدواره كي دايرة بصح رمضان نقية. هذا. رمضان هذا. والعام كامل خصو يكون نقي. وراه بصح باش تاخذ الفلوس ديالك حالا طيب. هادشي اللي كاين. تحياتي لخويا، الله يسهل عليك، الله يجيب التيسير. دوزو عند خويا عاوتاني الصديق ديالنا كيشري عاوتاني العجل، تيبيع complet. ها الراس كما كتشوفوا، ها الدواره، كرعين، كلشي. ها انتم شو الخير، عاد تيقطع تبارك الله. شحال الثمن؟ 80. 80 درهم تبارك الله. ها العجل الخوت باش تشوفوا على عينيكم، ها العجل والبلدي دائما معروف بالبلدي تبارك الله. تحياتي لخويا تاع البلاد، ها انتم تبارك الله الخيرات، اللهم بارك، الله يسهل عليك. تحياتي لك، الله يحفظك خويا، الله يسهل عليك. ها انتم تبارك الله عند خويا العزيز، خويا العزيز تحياتي، الخيرات تبارك الله مولانا، اللهم بارك. الخيرات تبارك الله عند خويا تبارك الله. والعجل ها انتم كما كتشوفوا العجل تبارك الله عند خويا، ها انتم الخيرات تبارك الله، اللهم بارك. شحال الثمن العزيز؟ 80 درهم. 80 درهم تبارك الله. كاين الخيرات، ها الخيرات، اللهم بارك. ارزق. اللهم بارك. والكفيشه شحال دايرة؟ نعم. كفيشه الكفتة 90 درهم. 90 درهم تبارك الله. والدواره؟ دواره 30. 30 درهم. تا خويا راه كيذبح الراس وكيشري وكيذبح، تيبيع كلشي complet، حتى لحم الراس سي. تا انتم تبارك الله سنان الحليب، اللهم بارك، الله يسخر لخويا، الله يسهل عليك العزيز. خيرات عندك تبارك الله. تحياتي لخويا. المرأة تمشي تخرج من تبارك الله، الله يسهل عليك العزيز، الله يسخر لك، الله يحفظك. هي غالية. واش اللي بينا شي شوية. وكما اساسيين يعني واحد كيستغنى. بنادم راك عارف. هي اللي كيدير اللي عنده مهمة وصافي، هادشي اللي كاين. وكاين الاساسيات ما تشغلين شوية. ما تشرى 4000 ريال. 4000 ريال انتم كما كتسمعوا الخوت، يعني غالية شوية. شحال كطيح الكيلو؟ انتم اللهم بارك. ها مطيشه 8 دراهم، هي اللي غالية شوية تبارك الله. الله يسخر خويا العزيز، تحياتي لك، الله يحفظك، مرحبا بك اخويا. نصوركم شوية نتاع ال dessert، l'avocat، ال fraise. مرحبا اخويا العزيز، تحياتي الصديق ديالنا. يعني مزيان. شحال الثمن العزيز؟ اخويا 4 درهم. 4 دراهم. هانتوما كما كتشوفوا الخوت، كي داير الثمن اليوم؟ اخويا غالي شوية. كاين الثمن. كاين الثمن درويشه شوية انا اكثر. هي مطيشه هي اللي غالية بزاف. الفلفله. الفلفله ماشي اساسية، مطيشه اللي اساسية. عاوتاني هما تمشيو للحاجة شكون هو؟ الغالية. وكاين فهمنا الشيء دابا الاساسيات هما مطيشه، البصله، بطاطا، فهمتي كيفاش؟ يعني اساسيات، ولكن دابا مثلا الفلفله تقد تستغنى عليها ما تاكلهاش. لا قلت البال ماشي اساسية. وكي الجبل ماشي اساسية، تقد ما تاكلهاش اصاحبي. تقدر ايوا راك عارف عاوتاني تقد. هما تيمشيو للحاجة الغالية. هادو هما الاساسيين. كيفاش يعرفوا الناس. الحاجة الغالية. بصح. غالية كيكونوا غالية، اما اللي حاجة رخيصة رخيصة. بصح هادشي اللي كاين. تحياتي لخويا، الله يسهل عليكم خويا، الله يسهل عليك. شوفوا عندنا نختم لكم عنده ال dessert شحال داير. خويا العزيز السلام عليكم، شحال الثمن اخويا l'avocat؟ الله يسهل عليك. 30 درهم. هانتوما كما كتشوفوا عند خويا l'avocat ب 30 درهم، وال fraise 260، 13 درهم. الله يسهل على خويا، الله يسخر لك. هانتوما.